عليكم البنات، لاباس عليكم؟ بغيتكم دائما تكونوا على خير وبخير. اليوم جيت نقدم معكم، جبت لكم جوج وصفات. الوصفه الاولى ديال الثومه مرقده في الزيت، صالحه للدراري الصغار، دايره في بحال اونتيبيوتيك. انا ما تتخطانيش من الدار نهائيا، صالحه للكحه، صالحه الالم ديال الاذن، صالحه بزاف ديال الحوايج. دايره هي بحال اونتيبيوتيك، زوينه بزاف. انا ما تتخطانيش من الدار. انا تسالات لي قرعه، انا كانت عندي وتسالات، ودابا غندير واحده اخرى حيت هي صالحه بزاف للوليدات الصغار، خصوصا مع هذا الوباء. مزيان انك في الصباح تشرب المعلقه صغيره للوليدات الصغار في الصباح ملي يكونوا ماشيين للمدرسه، ولا مزيانه بزاف ومنين ينعسوا. انا ما تتخطانيش، دائما تنديرها مع وليداتي الصغار. ندوز معكم الطريقه، بقاو معايا. ناخذوا طنجره صغيره، تنديروا فيها الماء وشويه ديال الخل، وتنعقموا القراعي ديالنا. انا غليت سبق لي وغليت الماء، عقمت القرعه الاولى، حيدتها، وتاخدي شي فوطه تكون نقيه وتحطيها عليها. دابا غنحيد معكم هاد القريعه هادي وتخليوها تكطر، ومن بعد ندوز لطريقه التحضير. انا خديت قرعه عقمتها. من بعد ما عقمتها عندي الثومه انا خديت الثومه الحمراء، زوينه بزاف. هي اصلا ضد البكتيريا. غناخد الثومه وغنديرها في قريعه، وغنضيف عليها زيت العود. ماشي زيت الروميه، زيت العود. نغطيها، نعمر القرعه كلها بزيت. هذه ما خصهاش تخطاكم نهائيا، حيت زوينه بزاف. هي صالحه للكبار وللصغار، خصوصا مع هذا الوباء. ما تنفع معاه لا دواء لا حتى شي حاجه. مزيان الانسان يدير وصفات طبيعيه. تتسد عليها وتتخليها في واحد المكان يكون ما يدخلش، ما تسدها مزيان، ما تدخلهاش الهواء، تكون شي مكان ما تشوفش الضوء، على الاقل واحد 10 ايام. من بعد تبقى تشربها لوليداتك، تيشربوها الكبار والصغار. معلقه صغيره للدراري الصغار، ومعلقه الكبيره للكبار. نتمنى من الله انكم تجربوها. وندوز معكم الوصفه الثانيه. دابا غندوزو نصايب طريقتي في تحضير الحامض المسير. من بعد ما غسلت الحامض نقطعوه هكا، نقطعوه هنايا على 4. ملي غادي نحلو هكا، ناخذ معلقه صغيره وندير فيها الملحه ونديرها في الوسط، نكبها في الوسط ديال الحامضه، ونديرها في القرعه اللي عقمتها. تنستمر على هكا بهذه الطريقه، تيجي زوين بزاف. وما تيفسدش، تيجي ناجح. هذا وقت الحامض رخيص في هذه الوقيته هذه، الواحد يستغل الفرصه. غير على 4 بحال هكا. ندوز بهذه الطريقه هكا، تنسالي الحامض اللي عندي كله. تبارك الله فيه الماء. الحامض المسير تيجي مع كل شيء.
خليها نحلها هكا. نعمر القرع مزيان. نقطعها على جوج باش تجيني القرعه. ها هو عمرت القرعه بالحامض. دابا غندوز نعمرها، غنزيد عليها الملحه. هي الملحه ما تتخليش الحامض يفسد. غنزيد عليها الماء. ساهل، تياخدش الوقت بزاف نهائيا، فيه لا تمر لا والو، تيصدق من التجربه الاولى. دابا البرد الا بغيتي ديرو في الثلاجه ولا بغيتي تخليه برا ماشي مشكل، البرد ما تيوقع له والو. غتخليه 10 ايام وعاد تحلو تستعملو، خصو 10 ايام عاد يوجد. نتمنى ان الوصفه تكون عجباتكم، نتمنى انكم تجربوها وبالصحه والراحه. نتمنى ان الا عجبتكم الوصفه تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس